عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. وصفتي اليوم باش نعملوا رز بالخضرة. وأول باش نحضر الفاح اللي هو متكون من زيت زيتونة، ثوم وفلفل أكحل مهرسين بالباهي، كركم، فلفل أحمر، تابل وكروية، ملح وطماطم معجونة. نخلطهم بالباهي ومن بعديك نجيب الدجاج ونخليه يشرب الفاح قرابة ساعة من الزمان، ومن بعديك نحيه على جنب. تويكا باش نحط الخضرة نتاع الروز اللي هي متكونة من سلق، سبناخ، معدنوس وشوية كلافس. عندي سادة البصل، جلبانة، سفناريا. الخضرة هذه تنجموا تنقصوا، تنجموا تزيدوا الخضرة اللي تحبوا عليها حطوها. من بعديك عندي الروز غسلته بالباهي، نحيت له النشا باش بعديك كي يطيب يجينا كعبة كعبة وما يجيناش معجن. ما بقى لي تويكا باش نحطه يفور على روحه. جبت الكسكسة نتاعي، حطيت شوية من الروز ومن بعديك حطيت الدجاج في الوسط، ونكمل نحط الروز ونخليه يفور على روحه. بعد 15 دقيقة نجيب نحطه في الصحفة ونخلطه بالباهي ونرجعه للكسكس يفور مرة أخرى. وهكا الروز نتاعنا طاب، جا كعبة كعبة وبنين. تاكلوا صحة وبشفاء وبسلامة.